وعليكم ورحمة الله وبركاته. لو سمحت أنا بسأل سؤال للي يعرف يجاوب عليه يا ريت يفيدني فيه. أنا عندي عصفورتين كانوا صغيرين جدا، واخدهم من واحد وهم صغيرين جدا يعني، ودلوقتي هم كبروا شوية وبقوا حلوين كده زي ما انتم شايفين. لكن فيهم مشكلة، الريش بتاعهم بيقع، ما يلحقش الريش بتاعهم يطلع غير لما يقع. حتى لو تلاحظوا ان الديل بتاعهم رفيع جدا وفي بعض من اجسامهم الريش يعني خفيف جدا قوي. سواء الذكر الاصفر دوت شايفين الديل بتاعه عامل ازاي، يعني خفيف جدا برضو. والنتاية الصغيرة دي شايفين شكلها عامل ازاي برضك وديلها. ففيهم مشكلة ان الريش بيقع، فياريت لو حد يعرف يدلني اعمل ايه معاهم عشان خاطر يبقوا احسن من كده بكتير يعني. فاتمنى من كل اللي يعرف السبب وايه ان اعالج السبب ده ازاي، ان الريش يطلع وما يقعش تاني بالمنظر ده كده على طول كده، يا ريت يفيدني ويقول لي. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.